زي ما انتم شايفين كده جايب لكم ما مش هيجي رايحه فين؟ تخش جنب اخواتك وسهله، ودي دبانه. هوي حد في الطريقه لسه داخل. كل الظروف ضدنا النهارده. السلام عليكم، سنة طيبين. الصيف بقى جه والدنيا حر وبنحب ناكل حاجات ساقعه، بنحب نشرب حاجات ساقعه دايما كده بعد الظهر وانت راجع من الشغل، او الصبح على البحر زي انت قاعد على البحر، او اذا انت مستعجل الصبح وانت عايز تشرب حاجه ساقعه. مفيش اوبشنز كتير قوي حاجات هيلثي ساقعه نشربها في البيت. ففكرنا ان احنا النهارده نوريكم ازاي الموضوع ممكن يبقى سهل وبسيط، ان انا اشرب حاجات هيلثي جايه من فاكهه تبقى طازه ويبقى فيها لسه القيمه الغذائيه بتاعتها، وسهله جدا ان انا اعملها. زي ما انتم شايفين كده جبنا ملاذه وطاب في عالم الفاكهه وشويه بيبي سبينش او سبانخ اللي هم الصغيرين، السبانخ الصغيره زي ما بيقولوا عليها. جبنا عنب اخضر، عنب تاني، تين، فراوله، شويه بنجر برضه لازم فيه تاتشات كده، حاجات غريبه اللي هتقول بنجر وسبانخ. هنجربها وتدوقها تعجبكم. شويه كيوي، شويه مانجا، خوخ، تفاح اخضر واحمر، موز. وانت ماشي في الشارع دايما بتلاقي فاكهه حلوه، يعني تلاقي عربيه موز، تلاقي عربيه بتاع، خد شويه حلوين وارجع بيهم البيت، اعمل تشكيله زي اللي احنا عملناها دي، وهنوريكم ازاي ان احنا ممكن نعمل حاجات هيلثي وتبقى فريش بالكلام ده كله من غير ما يبوظ. انا هنا برضه عشان اختصر الوقت عليكم شويه، نضفت العنب وحطيته، نضفنا السبانخ وغسلناها وحطيناها، قطعنا كيوي، قطعنا حاجات، نقطع مع بعض شويه حاجات ثانيه. الفكره هنا ان انا بحاول اعمل يعني حاجتين. اول حاجه ان انا طبعا كل الحاجات دي مفيده ليا، ده اول حاجه، اتس هيلثي وموجوده سهله وبسيطه ومش غاليه. ثاني حاجه هي ان انا انوع عشان ما ازهقش. دايما مشكلتنا كلنا ان احنا بناكل نفس الاكل الدايت هو وبنزهق منه في الاخر. فهنا انا بحاول اعمل فليفرز او طعم مختلف بكميه حاجات مختلفه كتير اللي انا بستخدمها. معلش يا جماعه، حوادث بتحصل. طب خلاص دي شويه تين برضو. دلوقتي انا عندي كل الفاكهه دي قدامي وكميه الكومبينيشنز المختلفه اللي ممكن اعملها بيها رهيبه. دي الكيس اللي هي بتتقفل زي الكيس اللي بيقولوا عليها زي كيس ساندوتشات اي ثينك، او اللي هي بتتقفل بعرف اقفلها تاني بتبقى ريسيلبل، احطها في الثلاجه. هفتحها وابتدي اجرب. الاول تعالوا مثلا نمشي بالسنس، يعني تعالوا كده نمشي بالسنس. ممكن مثلا نحط الحاجات الخضراء مع بعض، يعني مثلا ممكن نحط شويه كيوي، شويه بيبي سبينش، شويه عنب، وممكن احط عليها شويه تفاح، ممكن احط شويه موز برضه لذيذ في النص. عندي الكيس بتاعي جاهز فيه كل الفاكهه بتاعتي اللي انا محتاجها عشان اعمل بيها السموذي. تعالوا الكيس تاني برضه احط شويه فراوله، شويه بنجر، عنب من ده، واحط شويه تين، حتتين خوخ برضه يدوا مزازه لذيذه في النص. كل شويه اغير في الطعم والحاجات المختلفه، يعني مثلا دلوقتي ممكن اجرب شويه مانجا، مثلا مانجا طازه وحلوه لسه جايبينها، ممكن احط عليها شويه عنب، وبقيه الكيوي ده موز، تفاح. كده انا عملت سموذي تانية برضو. اخيرا تعالى نحط شويه بيبي سبينش، شويه فراوله، عنب، خوخ. دلوقتي انا بقى عندي 5 سموذيز مختلفين تماما. قعدنا نغير ونلعب في الانواع وكل انواع الفاكهه مع بعض. كل اللي محتاج اعمله ان انا احط الحاجه دي في الفريزر تتجمد، وبعد كده هنوريكم بقيه الوصفه بتاعتنا عامله ازاي. دلوقتي بقى عندي 5 اكياس من الفاكهه المنوعه. احط الحاجات دي جوه الفريزر. اهم حاجه بس كل كيس اتاكد ان انا بفرده عشان اما يجي يتحط في الفريزر يتجمد بسرعه. اللي انا بعمله ان انا بحطه في الفريزر. اول حاجه ما بيطلع من الفريزر بيبقى لذيذ ومتجمد، فلما بعمل بيه سموذي بيبقى جواه التكستشر او القوام بتاعه حلو. تاني حاجه ان هو سهل بالنسبه لي، ان انا دلوقتي خلاص بقى الفاكهه متقطعه ونضيفه وهي طازه اتحطت في الفريزر، فكل اللي محتاج اعمله ان انا اطلعه اسيبه يفك 10 دقايق بس، مش يفك خالص،
وبعد كده ابتدي استخدمه في السموذي بتاعي في اي وقت الصبح وانا متاخر، اذا انا عايز اعمله فطار، اذا انا عايز اعمله للسناك بتاعتي بعد الغداء او ما بين الغداء والفطار برضه ده اوبشن. اذا انا عايز اعمل سموذي ده حلو لاولادي ياخدوه معاهم المدرسه او يحطوه او يبقى فروزن ياخدوه معاهم المدرسه، برضه اتس جود ايديا لو الاولاد الصبح على البحر. بينفع في كذا حاجه، بس مهم ان انا دايما اخليه في الفريزر وما يطلعش غير ساعه الاستخدام. فدلوقتي انا دخلت الكيس بتاعي في الفريزر بقى فروزن خلاص متجمد، هطلعه هيبقى حلو كده ومتجمد. الخلاط بتاعي وانزل كل اللي جوه هنا. شويه لبن سكيم او لبن خالي الدسم، شويه عسل برضو عشان طعم. العسل بقى يختلف من بني ادم لبني ادم، يعني انا بحط معلقتين شاي مثلا. هي الفكره هنا يا جماعه ان احنا نحط العسل عشان نحلي يبقى حلو طبيعي يعني. شويه بودره فانيليا برضو عشان تدي طعم مع العسل. وانا كده جاهز على السموذي بتاعتي، يلا بينا. كده انا بقيت جاهز بالسموذي. ممكن لو احنا هنشربها على طول، لو احنا هنعمل كميه اصغر من دي شويه ممكن نحطها على طول في الكوبايه بتاعتنا، انما دي مثلا شويه حلوين فانا ممكن احطهم في البيكر اللطيف ده. دي اول سموذي احنا عملناها، سهله وبسيطه. الكلام ده كله انا الفاكهه دي كلها جبتها غسلتها وقطعتها، ما خدتش مني تلت ساعه، عملت لها فريزنج في الفريزر وبقيت جاهز على طول ان انا وقت ما عاوز اعمل سموذي سواء على الفطار او سناك او كده بقت الحاجه تحت ايدي وجاهزه، مش محتاج افكر، مش محتاج انزل، مش محتاج اشتري، مش محتاج اقطع ولا انضف. كل ما محتاج اعمله اطلع الكيس زي ما هو من الفريزر، سيبه يفك 10 دقائق، شويه لبن، شويه عسل، وشويه بودره فانيليا، ده اللي انا بحبهم. انما انت ممكن تحب حاجه ثانيه، ممكن تحط معلقه زبده فول سوداني، ممكن تحط نعناع لو انت مثلا حاطط تعمل واحده خضراء. يعني الكومبينيشنز يعني لغايه من هنا لغايه بكره الصبح. جرب حط حاجات فيها كتير، ممكن تحط شويه قرفه، ممكن بدل اللبن خالي الدسم تحط شويه زبادي. بديكوا افكار بس انتوا اكيد هتطلعوا بافكار احلى. بليز جربوا السموذيز دي ويا ريت تقولوا لنا الكومبينيشنز الصايعه اللي انتوا هتطلعوا بيها. لو واحد عنده فكره صايعه جدا ممكن يبعت لنا ريسيبي ونحاول نعملها لكم احنا. تابعونا على هوم نتورك وعلى الفيسبوك بيج بتاعت حسن جاب في جوريلا في المطبخ. السلام عليكم.